الفم والسنين زادا هما عندهم علينا حق ويلزمنا نتلهيو بيهم. دونك ليجيين بيكو دونتير حاجه لازمه ومهمه برشا. باغ لا سويت معناتها يلزمنا في العنايه اليوميه نتلهيو بيهم على الاقل 2 فوا باغ جور. وهما معناتها اذا ما نتلهيوش بيهم يكونوا سبب في برشا امراض، منهم حتى امراض اللي تمس القلب اللي هو معناتها يولي لا فونكسيون لا بلو فيتال في جسم الانسان الكل. دونك باش نحميو رواحنا من الحاجات هذوما ما نوصلوش رواحنا لليتا هذايا. ارفيا حطت على ذمتنا معناتها ان جيل دونتير اي ان بان بوش. هما نورمالمون يكونوا معناتها عندهم اكسيون كومبليمونتير مع بعضهم. ثم شكون يشري جيل دونتير وحده، ثم شكون ياخذ الباند بوش وحده. اللي احنا ننصحوا باش يستعملوهم مع بعضهم على خاطر الزوز يكملوا بعضهم. كما قلنا نحافظوا على نظافه سنينا وخاصه على صحه سنينا. اليوم شنو اللي يميز جيل دونتير ارفيا؟ باهي جيل دونتير ارفيا اول حاجه تركيبته غنيه فيه 40% الوي فيرا وبروبوليس. الالوي فيرا كما تعرفوا الناس الكل هو كومبوزون معناتها اساسي في تركيبه لي برودوي ارفيا ناتور الكل. الالوي فيرا بالنسبه للسنين شنو يعمل؟ اول حاجه هو عنده اكسيون انتي انفلاماتوار معناتها توسكي انفلاماسيون في لي جونسيف وفي معناتها اللي هي اللثه وفي السنين وكل شيء. الالوي فيرا تعاون باش انها تنحي لي انفلاماسيون هذيا. عنده زاده ديزاكسيون انتي بكتيريين مثل البكتيريا، عنده اون اكسيون زاده انتي سبتيك. دونك معناتها الالوي فيرا حاجه الاخرى اللي نجم معناتها يعاوننا بها في السنين انه ينحي توسكي معناتها كالكير اللي نعرفوه اللي احنا لا ماجوريتي نتاع العباد عندهم كالكير في سنيهم، واللي ثم ناس تمشي براتيكمون كل 6 شهور ولا كل عام للدونتيست باش تنحي الكالكير هذاك وتعمل ديتارتراج. دونك هنيا الالوي فيرا باش تعاون انه الكالكير هذاك ما يطلعش، وحتى اذا كان موجود فما كالكير موجود تعاون باش تنحي الكالكير هذاك. واذا فما زاد تاش في السنين نجم الالوي فيرا تنحيهم. ما نقولوش تبيضوا السنين تبيض السنين اما ترجع السنين لليتا انيسيال نتاعهم. يعني فما ناس تولد سنيها صفر، فما ناس تولد سنيها ابيض. هما برشا ناس مش في بالهم اللي جيل دونتير اللي فيه الالوي فيرا سورتو هو باش يبيض السنين، اوركو هو باش ينحي لي تاش من السنين مش باش يبيض السنين. دونك ما نحبوش نغلطوا حتى حد. سي بور سا نقول راهو ينحي لي تاش من السنين ويرجع السنين الكولور انيسيال نتاعهم كيلكو سوا لا كولور. داكور. دونك هذه الالوي فيرا شنو يعمل في الجيل دونتير؟ لا بروبوليس هي برودوي دو لا روش، هي تخدم عباره على انتيبيوتيك ناتوريل كيما نعرفوا. دونك ابارتيغ من لاج دو لا بوبرتي الجونسيف تبدا تبعد على السنه، دونك الماكله تولي تدخل ما بين اللثه والسنين. على سويت اذا كان فما موفي بروساج ولا العرض ما ينظفش فمه مليح يولي الماكله تدخل ما بين السنين واللثه وتولي تعمل لي انفلاماسيون دو جونسيف. يولي واحد كيف يحك سنيه في الصباح ولا في الليل فما سينيومون دو جونسيف، فما دم قاعد يهبط اللي هو ديو للانفلاماسيون هذيك، ومن بعد تولي روائح كريهه وتولي معناتها امراض مختلفه في الفم واللثه. صحيح النعناع موجود اللي هو سو فورم دو مونتول بوفري، اما هوني نكمل نحكي على البروبوليس شنو دوره بالضبط. البروبوليس هو كما قلت حكيت قبيله قلت راهو اللثه تبعد على السنه على لاج دو لا بوبرتي بشويه بشويه. دونك هوني البروبوليس باش تسكر شقوق اللي ما بين اللثه والسنه. على سويت ما عادش ثما ماكله تدخل، ما عادش ثما ديزانفلاماسيون والروائح الكريهه الكل تتنحى مع لاكسيون نتاع المونت بوفري. دونك باش تولي معناتها اون الين فريش ونحسوا حتى واحد معناتها يحس فمه فيه ريحه بنينه، دونك يحس هو بده يروح متفرهد ومنتعش. دونك هذا هو لاكسيون معناتها نتاع الجيل دونتير بالضبط شنو معناتها اللي يصير فيها. وزاد ثم ويل اسونسيال نتاع الكليل اللي هو لو روماران. لو روماران معروف اللي هو ينشط الدوره الدمويه. زاد كي تنشط الدوره الدمويه ويكون لابور نتاع الاكسجين خير في الفم، زاد كيف ثم ريحه معناتها بنينه ولا موفيزالين تتنحى. دونك هذا هو جيل دونتير غروسو مودو شنو يعمل؟ هو عباره معناتها على سوان
مش باش ينظف السنين هكا، دونك باش يحمي و ميم طون معناتها باش يخلينا معناتها ما فماش امراض لا في اللثه لا في السنين لا فما دي بلاك فما حتى شيء، و ميم طون معناتها يعطينا ريحه زوينه. باهي هذايا بالنسبه للجيل دونتير. بعد الجيل دونتير نجموا نستعملوا لو بان بوش اللي نستعملوه في اي وقت، مش لازم مرتين في النهار يظهر لي، حتى اكثر نجموا نستعملوه. صحيح نجموا نستعملوه اكثر حتى 3 فوا ولا 4 فوا باغ جور اذا كان فما بيان سور دي انفلاماسيون في الفم ولا في الجونسيف، مي هو ديما بعد البروساج يكون خير. معناها احنا توا البروساج هو كونسيي 2 فوا باغ جور، فما شكون يحك سنيه 3 مرات في النهار سي ايفيدون ما با بلوس، خاطر هو ديجا رغم اللي الجيل دونتير نتاعنا ما فيش فليور معناتها نون ابغازيف ما يهلكش السنين واللي ماي نتاع السنه، لكن زاده احنا اون ابيس با في اي سوا معناتها نمشيو دون لي نورم 2 3 فوا باغ جور سي سوفيزون، معناتها بعد الماكله واحد يحك سنيه سي بون. بالنسبه للبان بوش براتيكمون لا ميم كومبوزيسيون، فيه الالوي فيرا، الالوي فيرا 40% d'aloe vera et propolis، فيه زاد l'huile essentielle de romarin، اما زاد فيه عود القرنفل اللي هو الكلو دو جيرافل اللي هو معروف ديجا دواء عربي لوجيع السنين، انتي سيبتيك، ينظف اللسان ينظف الجونسيف، يخلي ريحه بنينه في الفم. دونك هذه هي لاكسيون كومبليمونتير نتاع البان بوش، انه معناتها مع الجيل دونتير خلينا نتمتعوا معناتها كما نقولوا بلثه صحيه، بسنين صحاح ما فيهمش تيتاج، لسان نظيف وريحه بينا في الفم. من الفم